حسبي الله ونعم الوكيل على كل واحد حقرني وحاب يجوزني à côté وحاب يوسخ لي l'image ديالي. ما خممني في فاميلتي، ما خممني في يما، ni في حتى واحد، ni في بابا. انا نجوز message برك، بالك انا خلاص راني سلكت، mais كاين des gens ما يستاهلوش واش راهو يصرا. جمال ديار الجمعة راهي مقلبه. الحمد لله. كلمة للحومه. نهديها لولاد حومتي كاع، ولاد d'urgence، ولاد الحراش، بوروده كامل. الحمد لله يا ربي كاع الشعب الله يسترك جمال، الله يعطيك الخير.